السلام عليكم. نشر أحد الناشطين على تيك توك فيديو وهو يفضح فيه صاحب شاحنة صغيرة من ولاية باز وما يقوم به مع نساء وأبناء الأفارقة. تابع الفيديو. شوف النواقرة، شوفوا traiter معاهم، يطلب بهم. هاوليك هاي matricule تاعو هكذا، هاوليك خاطر واش ياخذ. هاني صور برك يا اخو، هاوليك خاوتنا يخدم بالواقر. هاوليك اسمع اسمع.